Coucou les amis, on se retrouve aujourd'hui pour un nouveau vlog. Donc اليوم صراحه ما كنتش كاع غادي نفلوغي اونيتمون. فقت الصباح بكري مشيت قضيت دي تروك، جيت للدار بقيت شحال من حاجه، دوشت ادخلت دابا من لادوش و اون برينون ما دوش قلت علاش ما نفلوغيش لهم اليوم يشوفوا نيت الروتين ديالي الرمضاني شنو كندير. اون بليس دو سا صباحيت كاع داكشي بابخاس اكسيتيرا داكشي كان خصني ندير برا. دونك دابا غير الدار وفيك اليوم انا اللي غادي نصايب الفطور قلت ندير لكم ان فلوغ وندخلكم معايا الكوزينه. ناويه ندير 3 ديال الشهيوات اليوم، وحده منهم ما غاديش نوريها لكم. اون فيت 12 دو ديجا شفتوها في جوج، ديجا شفتوها في لا فيديو شهيوات نهيله، وحده عاد غادي تعاودوا تشوفوها في انوفيل ايبيزود تاع شهيوات نهيله. دونك معليش نوريها لكم اون ديتاي، نوريكم غير التقديم النهائي كيفاش كتجي، واول مره بليس غادي نتيستيها. دونك فوالا وصافي. المهم انتم معايا دابا غادي نمشي نشف شعري ونيت نشفوه هكا غير في الدار، نوريكم كي كنشفوه وتشوفوا لو ريزولطا. باسكو الناس شحال من واحد ما تيقنيش قال لي نهيله حنا درنا الطنين وشعرنا ما خرجش ليس، علاش انت ديالك خرج ليس؟ انتما تشوف. انتما شفتوا الى اكستريمون ليس، هذا مازال ما شفتوش توتالمون. اون فيت صراحه انا فاش كنغسل شعري ما كنبغيش نشفو بشاشواره ولا كنبغي فريمون نخليه ينشف ناتورالمون، باسكو كيعجبني داك ليفي اللي كيدير. سوف كو قريت بلي il ne faut pas laisser les cheveux mouillés من مورا الدوش، faut les sécher partiellement غير بالسيشوفو بيان سور sans utiliser rien ضروري تيوتيليزيو لا شالور. دابا انا مون سيشوفو درتو سور اير فوا، دونك نشفتو سور اير فوا. دابا لو ريزولطا نتوما شوفوا لا بريونس، نتوما شفتوا شحال ils sont brillants mes cheveux, c'est incroyable. دونك فوالا دابا غادي نمشي نعجن واحد العجينه باسكو خصني نديرها تخمر، و ابري نجلس جو اي رابا ديالي صايبتها. دابا غير خصني نمشي للمرجان باسكو بغيت نصايب دي طورتيا، والبارح فاش مشيت تقديت ما كانوش كانوا تقاداو. دونك جيسبر دابا نمشيو نلقاو، مشينا خصني جو دو مطابي لا روت حتى الكارفور. مي بون نمشيو نتقداو، سي بارتي. بون انا كنبان لكم غير ا مواتي باسكو حاطه التليفون لتحت. غادي نمشيو دابا المرجان كما قلت لكم. خاصني داك لو بان طورتيا باش ندير ديك الوصفه اللي كنت وريتكم داك النهار في لاشين في اول ايبيزود تاع شهيوات نهيله. ديك اون فيت بالطورتيا بالفرomage جبلي بلاتي سوري بالفرomage جبلي والشاركوتري ولا البيرسيل وداكشي. وداك النهار سولوني بقى ليا شنو هو البيرسيل، البيرسيل هو المدنوس. دونك فوالا هادشي اللي كاين. ونيت من هاني اون بيتيت سورتي باش ما نبقاوش غير في الدار. صراحه على الصباح راني خرجت مشيت قضيت شحال من حاجه الصباح بلاتي. يلا دوز الشريف دوز. كرهت كاملين في لي كومونتير تقولوا لينا شنو هي فوتر روتين رمضان. عرفتوا الناس دابا ما خاصش التليفون تيبانش، الناس تيشوفوا فيا من لي فناتر كيبداو يشوف كيقول هاد الحمقى هادي واش كتصدق بوحدها. دوكو جو ديزي ما كرهتش حتى نتوما تبارطاجيو معايا فوتر روتين بلاتي ما بقاش نبان فوتر روتين رمضان. قولوا لي شنو كديروا باسكو الصراحه بلا ما نكذبوا في رمضان يا اون روتين كي سانستال. واخا نبغيو نعياو ما نخرجوا من الروتين يا اون روتين كي سانستال، حيت عندنا دي تروك كيداروا في نفس الوقيته اشاك جور. دونك ما كرهت تقولوا لي واش كتفيقوا، واش كتمشيو للخدمه ولا كتمشيو تقراو ولا كتجلسوا غير في الدار ولا واش كتخدموا في الدار ولا الا كنتو بحالي ما نحسش براسي غير باكا وحيده. وقولوا لي واش نتوما اللي كتصايبوا الفطور ولا رجالكم ولا ماماكم ولا خواتاتكم اللي كيصايبوا الفطور اكسترا. فريمون صراحه جيمري بيان سافوار. دونك فوالا دابا غادي نلقى فين نبلاصي الطوموبيل ونهبطوا نتقداو. هادو هما اللي كناخد انا، ها هو الثمن ديالهم
دايرين 15 درهم تاع طاقتي راه كاينين جوج خلاص كاينين ولا ثلاثه شنو ولا ثلاثه هي جوج بركه جوج بركه راه كاين 8 هنايا 8 16 دونك راه صافي وهنا ساليت التقديه شتو داكشي بالخف ميم با 5 مينوت حق الله بحال مشيت للحانوت وليت انكرويابل الله يا ربي نحط التقديه هنايا نحطو هي بنا الى المنزل الدار راني في الكوزينه. الوغ خديت من المرجان دو فروماج غابي باسكو كان ناقصني وراكم شفتوا لي طورتيا غادي نخلي لي طورتيو هادي لا مارك اللي كناخذ انايا راكم شفتوا دايرين 15 درهم من الباكي والباكي فيه 8 ياك وقيله 8 دونك فوالا نخليت في الكوزينه وغادي نطلع ندير الميناج الفوق باسكو بيتي خاصو كامل يتعاود مازال ما لقيتليش انا جونسمون المهم خصني نمسح الغبره نقاد لي بلاكار ونجفاف ونبدل لي دغا وداكشي مهم تكون معايا في التمارين. كما شفتوا صايبت البيت المهم وريتكم ماشي لقطات شفتوا اكسترا ودابا جلست جو بوس شغل واحد لا فيديو اللي ما بغاتش كاع تحط في يوتيوب عصباتني المهم سي با تري غراف غتنقص عاوتاني اون فيديو باغ جور مي بون وصلني اوسي واحد لو كولي نوريه لكم فيت في انا مارك اش دو كومبوديا هاد لا كور هادي بور بير دو بوا الوغ سي لا كوزينه هاله ديال باي هاله كي مون ا بارلي وانا جي كونتاكتي لا مارك انا جو لوري بروبوزي دو مي سبونسوريزي بور لا تيستي كوم سا نوريها لكم باسكو لا كوزينه هاله elle a eu des résultats bluffants elle a perdu plus de 20 kilos في une période اللي فريمون صغيره بزاف فريمون دارت واحد ترانسفورماسيون انورم فريمون كون جي في سا جيتي شوكي وفاش قلت لها شنو درتي قالت لي جي في سا دونك لا كور فيها هنا جوست قلعه تاع لو فينيغر ابوار ابري لو ديجوني و لو ديني ou des gélules de café vert de Garcinia cambogia qui est un fruit exotique, un fruit asiatique plus exactement اللي كيساعد على البرول غريس اي كوب فان دونك انا هادشي ان شاء الله غادي نبدا نستعملو و دو سوت لي مانيير غادي ندير لكم فيديو كومبليت على هادشي غتخرج ان شاء الله دون با لونطون
فوالا كنت فريمون باغا نوريكم فيت في. دابا غادي نمشي ندخل للكوزينه ونوريكم شنو غادي نصايب. دابا لي طورتيا فريمون ساهلين مهلين، ديجا وريتهم لكم في واحد لا فيديو، مي نعاود نوريكم هكايا فيت في. الوغ سني لي طورتيا ديالي، الشاركوتري كناخذ انا داد فومي او بوافغ، الجبلي ديالي، الثومه ديالي، المهم هذيك راه مازال كتخمر، والبيرسيل المعدنوس دابا نخرجوا من بعد. الشاركوتري انا قطعتها بحال هكا، داك المره كنت حكيتها دابا حيتاش درتها ليا دي طرونش، دونك قطعتها هكا طريفات حتى تيجيو مزيانين. نديرها هنايا، خرجت البيرسيل غادي نزيدو منه هنايا شويه. لي طورتيا كي كيجيو في المنظر انا غادي نوريكم فيد في، واخا لا ديجا درت لكم فيديو سور سا، نوريكم دغيا كي تندير. الوغ كناخذ موس، واخا دابا راني شاده التليفون بيد وكندير بيد، غنقسمها هكا على نص بحال هكا. كناخذ لافارس، وهذه هي لافارس ديالي فريمون المفضله، جو لادور، سي ما بريفيري. دونك هوب ناخذ شويه تاع طحين والماء نديرو هنا وفي هاد لي زيكستريميتي هادو باش ما يتبقاش تحلو لينا. انا بيد وحده كاع تالمون سي فاسيل. هوب اون بانس هنايا وهادي هكا، اي فوالا الريزولتا. بون ساليت دابا لا بروميير روسيت اللي هي تاع لي طورتيا معمرين. دابا غادي ندوز ندير لا ميم كيش اللي درت لكم عاوتاني ديك لا فيديو باسكو جاتهم زوينه، داك الناس عجبتهم، اللي كتكون عامره بالبيشاميل، شاركوتري وشامبينيون و ليتس جو. بوغ لا بيشاميل داك النهار قلت لك كي كديريها كنديرها بالحليب، الوغ خصكم الحليب كندير انا نص طور الحليب، الزبده والطحين وصراحه بوغ العبارات كندير فريمون اني ميزاني، كندير شويه الزبده، ما كنبغيهاش مزبده بزاف، شويه الزبده، واحد معلقه ونص ديال الطحين، ومهم انا نوريكم كيفاش كندير. الزبده هذه هي التقييد اللي كندير، وكنديرها فريمون على عافيه مهيله باش تدوبليها غير بشويه، بعد نزيد لها الطحين. الطحين ديالي دابا غادي نجي انكوربوريه مع الزبده بحال هكا، ولا بالي داكشي مازال جاري نزيد شويه ديال الطحين، كنبقى نزيد او فور يا ميجور. فوالا غادي نزيد، دونك كنهزها ما كنخليهاش فوق العافيه باسكو سينو كتحرق الزبده. دونك فوالا غادي نزيد تقريبا هكا، ودغيا دابا انايا راني كي والو جو في لا فوغي باسكو كنصور ميم طون كنهضر ميم طون اكسترا. دونك فوالا تشوفوا بدات تتجمع بحال هكا، غادي نحبسو بالطحين دابا جو بونس سي بون. ودابا نزيد الحليب، ما كنكبش الحليب كامل، كنبقى نزيد هكا بشويه بشويه، دابا كندير غير شويه وكنخلط هكا بالزربه باش ما يبقاوليش لي غرومون، وديما فوز يوتيليزي ان فوي. دونك فوالا خصكم فريمون تخدموا لا بيشاميل مزيان، هذه هي ليطاب فريمون كروسيال باسكو سينو كيبقاو لي غرومون اي سي فريمون ديغولاس. كتولي هكا متجانسه، كنبدا نحركها بشويه فوق العبوطه حتى فريمون كتاخذ لا كونسيستونس اللي انا بغيت، كنبقى نحركها حتى كتقصح راسها. وان فيت انا كنبغيها قاصحه، ما كنبغيهاش جاريه باش تشد راسها في لاكيش وفاش الواحد يعض ما يبقاش داكشي يسيل. ودابا هاي بدات كتاخذ لا كونسيستونس اللي انا بغيت، غادي نزيد عليها الملح والكوزه. ها هو الشكل ماشي نهائي مي بريسك ديال لي بيتيت كيش. دابا بقى لي غير ندخلهم للفران نكراتيناو ليجيرمون واحد 5 مينوت في الفران ونحطوهم في الطبله. دونك ساليت الفطور وصحى فطوركم بوغ لي جون اللي عاد غادي يفطروا. شوفوا شكون جالس معايا، شوفوا الغزال، شوفوا شكون هذا، شكون لي زابوني. طلعت لبيتي دابا. الوغ عندي جي ان بو دو طرافاي ا فير، خصني نوجد واحد لا فيديو سبيسيال على الزيوت، غادي نجمع كاع الزيوت اللي عندي واللي كنستعمل، وغادي نقول لكم كل وحده لاش تطليق، كل وحده كيفاش كنستعملها، كل وحده وشنو هما الفوائد ديالها، اش من زيت تستعملوا لتطوال الشعر، اش من زيت تستعملوا لهادي، اش من زيت تستعملوا هادي. غادي نهضر سورتو على الزيوت للشعر باسكو انا الوجه ما كنستعملش الزيوت ابار زيت ارغان اللي كان عندي فواحد لو سيروم
ما كنستعملش الزيوت الوجه. وابخي غادي نصور لكم ان اول شيئين تكونوا مازال ما شفتوش فاش تحطت لا فيديو هادي. دونك فوالا ستي تون باش تفرجوا فيه. شنو عندي ما يدار ما خصني نمشي ندير شويه المونتاج، غادي نهبط لتحت ندير ما سيري اللي كنتفرج فيها دابا سي لوسيفر سور نتفليكس. سيري زوينه بوليسير مي فريمون زوينه. دونك فوالا Bah finalement تبدل لي البروغرام je ne vais plus filmer parce que بغيت نقلب في mon ordinateur علاش en fait ما كيبغيوش يتامبورطاو لي لي فيديو. apparemment c'est un problème de stockage. Le PC ديالي عمر sachant qu'il a une énorme capacité de stockage, je ne saurais pas vous dire شحال mais je sais qu'il a une énorme capacité de stockage. Mais dès que si il est divisé en deux disques durs là ما عرفنا صراحه ما كنعرفش فهادشي تاع لي PC. mettre en stand by les tournages تاع les vidéos en attendant نقاد le problème تاع l'ordinateur. وديما ça m'arrive c'est incroyable خلي خصني نمشي ما مشكل ما نديتش شي ابل هنايا سا ماك هنا مون بيسي وما ندير حتى شي ابل اللي نمشي نقول لهم عافاكم عاونوني في المشكل فيرجي واش كيفاش عندهم كيبقاو يخربقوا عليا ما كيعرفوش هذوك الناس يقادوا معايا المشكل. Donc voilà, vraiment c'est chiant ديال الحياة تاع اليوتيوبرز. ما يسحب لكمش بلي tout est beau, tout est rose, tout est facile et tout. Vraiment كنبقى بسوي كنطبخ دماغي باش نحاول نلقى دي سوليوشن دي تروك اللي زعما واخا عندي مع انفورماتيك واخا جو سي فير بلان دو شوز مي كاينين دي تروك هكا ما كنعرفش ليهم بحال اي واحد. وصراحه سا مينيرف فريمون. دابا صراحه كنت دايره في بالي كان خصني نفيلم دو فيديو وحده على واحد لو ريجيم مانسور واحد لا كور ان فيت كو جو فيان دو ريسيفوار qui paraît très bien, honnêtement كتبان vraiment très bien que je vais commencer à tester. هي اللي وريتكم وريتها لكم في هذا الفلوغ وريتها لكم في الفلوغ قبيله. كنت باغا ندير لكم une vidéo dédiée عليها pour vous dire en fait qu'est-ce qu'elle propose, اشنا هي هاد لا cure pour vous dire là je vais la commencer. Je vous ferai une update dans un mois باش نقول لكم شحال تاع لي كيلو بحال كيما درت المابو ان فيت كنبغيكم تشوفوا معايا ليفولوشن كوم سا تقتنعوا بلا كور ولا بلو تريتمون ولا دونك فوالا. وكنت باغا اوسي ندير لكم le haul Shein mais je pense que ça va dire pour demain. J'ai pas d'autre choix en fait, j'ai vraiment pas d'autre choix. Mais bon sinon honnêtement la journée de Ramadan elle se termine بحال هكا في البيت. je bosse ما كنعاود لا نتعشى لا نتسحر نايم من الفطور للفطور باسكو دو توت لي مانيير جي با فان ولا كاع جاني الجوع كنهبط نغرينيوطي كناكل شويه لي سوريز. نيت صراحه شويه لي سوريز دابا كيولا غنمشي نجيب لي شي زليفه كناكل هكا دي فروي ولا ان ميلون ولا vraiment des trucs غير خفاف parce que j'ai envie vraiment d'adopter de bonnes habitudes في رمضان هادي. كاع دوك لي موفيز habitudes اللي كانوا عندي حاولت نحيدهم و j'essaie d'adopter de bonnes choses اللي غادي نبقى عليهم ان شاء الله حتى مورا رمضان. donc voilà هادشي اللي كاين. après je vais essayer de régler le problème, je vais bosser sur le montage. غنحاول نحيد ليا كاع المونتاج اللي كان عندي كوم سا الاخر نتسمى راني كنت productive. je dois régler des choses au niveau de واحد le site web صافي هادشي اللي كاين. ومن بعد جو مطابي ان فيلم ولا شي حاجه هادشي اللي كاين. دونك جيسبر هاد لو فلوغ يكون عجبكم. جو سي كو كيعجبكم لي فلوغ واخا صراحه انايا جو نيمي با ترو فلوغي افون باسكو راكم كيما كتشوفوا جو نفي با دي شوز اكسترا اوردينير في مي جورني مي نتوما كتطلبوا ليا لي فلوغ دونك انا بيان سور على راس العين جو مونطر سكو جو في و جو بارطاج مي جورني اي تو. دونك فوالا جيسبر الفلوغ يكون عجبكم. الا عجبكم ما تنساوش تخليو ليا لي لايك ديالكم وقولوا لي ان كومونتير راك قلت لكم قبيله كاين فود روتين دو رمضان اكسترا كي كديروا الفطور شكون كيدير الفطور اكسترا. جيمغي فريمون سافوار. دوكو فوالا je vous fais des énormes bisous. نتلاقاو غدا ان شاء الله si tout se passe bien. غنبقى ديما نقول غدا ان شاء الله si tout se passe bien باسكو لي امبريفو ولاو كيوقعوا بزاف هاد الايامات. honnêtement ça me fait chier باسكو مي فيديو كنضرب عليهم تماره وج لي فيلم وج لي مونط بالزربه باش يخرجوا في الوقت وكيصدقوا ما خارجينش. مي بون المكسب سي با تري غراف. مهم انني كنخرج لكم دو بون كونتوني ا شاك فوا. دونك فوالا جيسبر الفلوغ يكون عجبكم. لايك وشاركوا القناه الا مازال ما شاركتوش لها. دوك فوالا bisous à demain si tout se passe bien.